أصحاب الفضيلة العلماء والمشايخ الكرام والسادة والسيدات المشاركين في مؤتمر أهل الحديث المركزي، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله. أتقدم إليكم بأطيب التحيات وأصدق التهاني بمناسبة هذا المؤتمر العلمي المبارك الذي يعقد تحت شعار الإنسانية والكرامة بين الأديان. إنه لشرف عظيم أن يجتمع هذا الجمع الكريم من أهل العلم والدعوة والفكر على أرضية واحدة تجمعهم محبة الحق وسعيهم نحو تعزيز القيم الإنسانية والأخلاقية التي دعا إليها الإسلام. إن انعقاد هذا المؤتمر هو تعبير عن دور أهل الحديث في نشر وتعزيز القيم التي ترفع من شأن الإنسان وتحترم كرامته وترسي أسس التعايش والتفاهم بين أبناء المجتمعات المختلفة. فقد جاء الإسلام برسالة محبة وسلام واحترام للإنسانية، وحرص على ترسيخ مبدأ الكرامة الإنسانية، مؤكدا على حقوق الإنسان ومبادئ العدالة والمساواة التي تجمع ولا تفرق. إن شعار هذا المؤتمر الإنسانية والكرامة هو رسالة نبيلة في وقت نحن فيه بأمس الحاجة إلى تعزيز هذه القيم في عالمنا المعاصر الذي يواجه تحديات كبيرة في التفرقة والتعصب والتجاهل لحقوق الإنسان. إن القيم المشتركة التي تجمع بين الإنسان تمثل جسرا للتواصل والتفاهم بين الشعوب، وتتيح الفرصة التحقيق تعايش سلمي. أهنئ القائمين على هذا المؤتمر العظيم، وأشكر كل من ساء في تنظيمه وإنجاحه، وأخص بالشكر العلماء والمفكرين الذين سيقدمون أوراقهم وأفكارهم المتميزة في هذا اللقاء العلمي. كما أود أن أؤكد على أن مسؤوليتنا جميعا كعلماء والمسؤولين تتطلب منا مواصلة نشر قيم الرحمة والعدل والاحترام المتبادل، وبذل الجهود لتعزيز الحوار مع مختلف الثقافات والأديان من أجل بناء عالم يسوده السلام والتعاون. وأعبر عن شكرنا وتقديرنا نيابة عني ونيابة عن ندوة المجاهدين بكيرلا لهذا المؤتمر العظيم، وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.